10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامج Standing Tall Without Heels اللي بنستضيف فيه فارسات رائعات من الكتاب نفسه، نتكلم معاهم شوية ونقرب ليهم أكتر. فارسات عندهم غاية، فارسات عندهم شغف، فارسات مشوا في طريقهم وكبر معاهم الهدف. والنهاردة احنا معاكم بحلقة جديدة من سلسلة حلقاتنا الخاصة عن الكوتشنج وأسرار التغيير. وكعادتنا بنستضيف فارسة عندها غاية، والغاية أصبحت شغف، والشغف تحول معاها الهدف. فارستنا النهاردة اللي معانا فارسة من قارئات الكتاب وبرضه من محبي الكتاب. عارفين النحلة لما بتطير تتجول بين الزهور بتنقي منها الطيب عشان تدينا عسل طيب؟ فارستنا اليوم كده، في حبها في العطاء ومساعدة الآخرين وإدخال البهجة في قلوبهم، قررت تستثمر دراستها وتخصصها في إدارة الأعمال عشان تبدأ مشروع في تنسيق الورود وبيعها. والآن قررت تكون كوتش حتى تدخل البهجة على نفوس من حولها. فكيف بدأت وإلى أين وصلت؟ هذا ما سنعرفه اليوم، وحنكون معاكم في رحلة التغيير. أنا رشا العجوز مؤلفة الكتاب ومن لينا التميمي. فارسات الكتاب. فاستعدوا لحوار ملهم، حوار حقيقي، حوار يخلينا نحب نعطي عشان للعطاء أثر كبير. اتشوقتم تتعرفوا على فارستنا ونقرب منها أكتر؟ جميل، يلا بينا نبدأ حوارنا ونبدأ رحلة التغيير. بنرحب بفارستنا اليوم معانا هيفا سعود. حياكي الله حبيبتي أشرقت الأنوار. هلا والله، الله يحييك يا رشا. سعيدة صراحة جدا أني أنا معاكم أنتي ولينا، وإن شاء الله تكون مقابلة حلوة وخفيفة. إن شاء الله، وإحنا كمان أسعد بيكي، وبإذن الله هتكون المقابلة خفيفة وجميلة ومؤثرة وملهمة أيضا. إن شاء الله. قبل ما نحكي هحب أسألك السؤال اللي بسأله لكل ضيفتنا، لإني أحب أسمع منك تعريفك للكوتشنج من وجهة نظرك أنتي. ففي رأيك يا هيفا، إيه هو الكوتشنج؟ الكوتشنج من وجهة نظري أنا أقدر أقول عنه أنه مثل رحلة بين شخصين اللي هم الكوتش والكوتشي. طبعا الكوتشي هو المستفيد. تبدأ بحوار يكون الهدف منه زيادة وعي الشخص بنفسه وقوته الداخلية وإجاباته عن كل تساؤلاته اللي يستنتجها طبعا من ذاته، ومحطة الوصول هي جودة حياة أعلى للكوتشي. صحيح فعلا، أتفق معاكي، هي رحلة بين اتنين واتفاقية لصالح الطرف الثاني، بيعملها الطرف الأول من خلال أسئلة بيسألها له. فأتفق معاكي فعلا. طيب، ومن ريادة الزهور إلى ريادة النفوس أي الكوتشنج، احكي لنا عن مشوارك، ليه بدأتي وليه توقفتي ولوين وصلتي؟ تمام. أنا شوفي يا رشا، أنا من طفولتي كان حلمي وهدفي إني أصير سيدة أعمال. زي ما تقولين إنه يعني حتى طريقتي في اللعب وأنا صغيرة كنت ألعب إنه أنا عندي شركة وألعب بهذه الطريقة مع يعني أخواتي صحباتي. فكان زي الشغف عندي من الطفولة، وبالفعل الحمد لله تخرجت من جامعة الملك سعود بكالوريوس إدارة أعمال. وكبداية بعد التخرج حبيت أفتح حساب بالإنستغرام كان خاص بالورد. يعني كنت أسعى فيه هذا الحساب إنه أكون متميزة وأنسق الورد بطريقة مبتكرة، ألوان متناسقة مريحة للعين. وكنت حاطة يعني ميزة التوصيل السريع اللي كانت بالسابق ما هي متوفرة. والحمد لله يعني كان المشروع ناجح ومستمر تقريبا لمدة 5 سنوات، وشاركت من خلالها في معارض وبوثات، ويعني كانت الأمور الحمد لله. وبعدها اضطريت يمكن أوقف بسبب نقل عمل زوجي. يعني يعني كان نقل شوي صعب إني أقدر
أغطي الطلبات من أماكن مختلفة. فتوقفت يعني تقريبا لمدة 2 سنين، وبعدها رجعت الرياض. لكن أقدر أقول لك إنه من هذاك اليوم اللي من الطفولة إلى هذا اليوم أنا ما انطفأ فيني شغف النجاح في البزنس ولا يوم من الأيام. إن شاء الله الجاي أنجح وأقوى وأجمل بإذن الله. بإذن الله. طيب إذا كونك سيدة أعمال وده كان حلم عندك من وانتي صغيرة، والآن دخلتي بتقولي مجال الكوتشنج، م. فكيف شايفة العلاقة ما بين هذا وهذا؟ أوكي، أنا أقدر أقول لك إن لازم يعني عشان أجاوبك على هذا السؤال أذكر لك أصلا قصتي كيف بدأت مع الكوتشنج، اللي أنا أعتبرها يعني سبحان الله هبة من الله وجتني في الوقت الصح. آم، شوفي، أنا بطبيعتي يمكن أحب أساعد الناس قد ما أقدر، خصوصا إذا حسيت إن مثلا أحد يحتاج دعم نفسي أو معنوي، منهم أهلي وصحباتي. غالبا ما يجدون الراحة معي، يعني يمكن لكوني مستمعة جيدة، ويعني بصفة شخصيتي ما أحب أصدر أي أحكام على الشخص. فهذا الشيء يعني عزز ثقتهم هم فيني بشكل كبير. بالتالي هالموضوع يعني سهل علي إني أغير محور الحديث دائما في الشخص اللي يجيني، يعني كمثلا عنده مشكلة، إني يعني أقوده حبة حبة إلى الحل أكثر. يعني كنت أميل للحلول بشخصيتي أنا، يعني كنت أحب أخذ الشخص من المشكلة إلى الحل أكثر. فيعني زي ما تقولين هي فكرة الكوتشنج، لكن كانت بطريقة يعني زي فطرية يمكن. واللي أقدر أذكر لك إياه كمان إنه من المواقف المضحكة واللي دائما كانت تحصل معايا، إني ممكن أقابل ناس لأول مرة بحياتي، يعني حتى لو يمكن اللقاء الأول والأخير مثلا سوبر ماركت أي مكان، كنت أتفاجأ أنهم يعني يفتحون لي قلبهم على طول من اللقاء الأول. يعني تقول لي كلام يعني تقريبا كل شيء في حياتها، بعدين فجأة تتفاجأ أنها هي يعني قالت أكثر من اللازم. فنبدأ نضحك أنا وياها، إنه يعني تقول لي هيفا أنا كيف تكلمت كل هذا الكلام؟ والله أنا ما أعرف، أنا إنسانة كتومة بس ما أدري إيش صار. فيعني يمكن هذا الشيء خلاني ألمس أن عندي أهداف إنسانية، والكوتشنج بطريقة صحيحة صقلها لي وخلاني أعرف بالضبط الأدوات اللي ممكن تساعدني عشان أكون أكثر احترافية في هذا الموضوع. أما الشغف أقدر أقول لك إنه هو يعني زي ما تقولين المسار الممتع للوصول للهدف الأجمل في النهاية. ما شاء الله، يعني رابطة حلوة طبعا، يعني وإن ما بين الكوتشنج وما بين حلمك وما بين تفاعل الناس معاكي وإحساسك إن التفاعل ده ممكن لما توثقيه بشكل علمي يقدر إن هو يفيد أكتر عشان تساعديهم أكتر بشكل أحسن إن هم يوصلوا اللي هم عايزينه بنفسهم. فده شيء بالضبط. جميل طبعا. طيب الحمد لله. الحمد لله. طيب إيه أكتر حاجة لمست قلبك وأنتي بتدرسي الكوتشنج؟ اللي لمس قلبي وأنا أدرس الكوتشنج، إني اكتشفت إن كل إنسان سبحان الله جوابه عن أسئلته اللي هو يسألها موجودة جواته. فهذا الشيء يعني كان فعلا شيء جميل. يعني صرت تقريبا أستخدمه مع كل الناس، حتى مع مثلا عيالي إذا كان عندهم سؤال أحاول أخليهم هم يستنتجون إجابات أسئلتهم من نفسهم من ذاتهم. فهذا شيء من الأشياء اللي يعني لمستني في الكوتشنج. وكمان اللي عاجبني إنه مثلا إحنا ندرس أدوات ومعلومات عامة ممكن تستخدمينها مع كل شخص، لكن جواب وتركيبة وميزة كل شخص بتكون خاصة فيه، من خلالها أنت راح تتذوقين جمال الاختلاف في تركيبة كل إنسان وتميزه عن الآخر. صحيح فعلا. يعني وعجبني يعني إن أنتِ قُلتِ إنِّك بتطبّقيها مع أولادِك، لإن موضوع يعني التربية عن طريق الحلول وإيجاد الحلول دي يعني فعلًا موضوع مهم جدًا للأمهات إن هم يبدؤوا يطبّقوه مع الأولاد. دايمًا إحنا في عاداتنا بنركّز أكتر على المشكلة عن الحل،
ودايما يعني نؤكد على وجودها ونناقش فيها ونبعد عن الحلول. فلما عقلنا نفسه يتغير ويتجه ناحية الحل، ده هيفرق كتير جدا في موضوع التربية. فأحييكي على ده. صحيح، وخصوصًا يا رجا أن إحنا ممكن شوية نستهين بقدرات الأطفال، لكن لمّا تعطينهم فرصة هم يجدون الحل لمشكلتهم، راح تتفاجئين إن يمكن حلهم أفضل بكثير من اللي أنتِ لو اقترحتِ عليهم حل. ف صحيح. يعني صراحة هذا شيء أنا تعلمته من الcoaching صراحة. هي الإدارة الذاتية لما بتدي إمم، بتدي القوة لطفلك، أو تديله صلاحية القرارات وصلاحية التفكير وإنه هو يوصل لحلوله. دي بتبقى يعني بتساعد جدا في تنمية الشخصية. فعلًا. فأحييكي على ده أيضا يعني فعلا. طيب كنا بندردش من يومين كده عن قيمك، وقلنا في عندك قيمة الشغف ومساعدة الناس وقوتك الذاتية جواكي اللي ربنا وهبها ليكي. فيا ترى ايه علاقة دول بالكوتشنج اكتر يعني تحديدا، وازاي بتفعلي القيم دي من خلاله؟ أوكي، أقدر أقول لك يعني لو مسكناها أو قيمة، فحابدأ لك بالشغف اللي هو يعني number one عندي بحياتي. يعني هذه القيمة سبحان الله زي ما قُلت لك إنها يعني تحتل مكان كبير بقلبي، ويعني أكاد أجزم إني أنا أنام وأحيا وأصحى كل يوم مع هذه القيمة. فالcoaching زي ما أقدر أقول إنه هو الضوء اللي يضيء لي طريق الشغف اللي أنا ماشية عليه منذ الطفولة، وهذا الضوء طبعًا غير محدود، وأنا راح أضيء إن شاء الله فيه طريق أي شخص حولي يحتاج للضوء في طرق حياته إن شاء الله بإذن الله. هذا بالنسبة لقيمة الشغف. أما بالنسبة لمساعدة الناس، يعني أنا أؤمن أن أعلى درجات السعادة والأقرب للحقيقة هي إنِّك تسعدين شخص آخر. وفعلًا يعني كانت يعني الأعمال الخيرية سبحان الله كانت هي دايمًا الأقرب إلى قلبي. كنت أحس بعدها كذا بسعادة غامرة وراحة نفسية عظيمة. وهي مساعدات حسية اللي هي في الأعمال الخيرية. لكن لمّا أصبحت coach يعني أقدر أقول إن صرت أساعد الناس مساعدات معنوية ذات مدى طويل جدًا. فجمعت بين الحسي والمعنوي في الcoaching يعني صراحة هذا الشيء من القيم الجميلة اللي انضافت لي. القوة الداخلية، زي ما أنا ذكرت لِك يا رشا إنه قوة الإنسان داخله شيء عظيم، يمكن إحنا متناسينه أو متجاهلينه، لكن الcoach الحقيقي راح يخلّيكِ تلمسين قوتِك الداخلية بدون ما يقول الكثير، فقط يعني يوجه وعيِك للمكان الصحيح، وعقلِك هو اللي راح يتولى الجواب على كل تساؤلاتِك. فأقدر أقول إن هذه يعني طريقتي في ربط القيم حقتي بالcoach. جميل جدا فعلا، ما شاء الله ما شاء الله. هيفا استمتعت بالكلام معاكي، كلام جميل وملهم، وإن دل فيدل على قلب كبير مليان حب وخير وعطاء للغير. وأكيد كلامك هيوصل برضو لقلوب مستمعينا. وبكده نكون أنهينا فقرتنا الأولى، ويلا بينا على الفقرة اللي بنحبها وبنستناها، فقرة لقطة من كتاب. نيجي بقى للفقرة التانية، فقرة لقطة من كتاب، اللي هنتكلم فيها عن الكتاب والفارسات اللي فيه. وأحب أسلم الشارة هنا كالعادة للينا التميمي. اتفضلي يا لينا، المايك معاكي. شكرا رشا، استمتعت جدا بالحديث. هيفاء، الكلام اللي قلتيه جدا لامس قلبي وكان ملهم بالفعل. أتمنى لك كل التوفيق في الجيرني الجديدة حقت الكوتشنج. آمين. الله الله يسلمك. خليني أبدأ في الكتاب Standing Tall Without Heels. حابة أعرف أول ما سمعتي عن الكتاب إيش أول شيء خطر في بالك؟ إيش رأيك في الكتاب بشكل عام؟ أول ما سمعت عن الكتاب اللي رشا أهدتني إياه وصراحة من الكتب العزيزة على قلبي. حبيته كثير لأنه يمثل قوة المرأة. وإحنا ما شاء الله عندنا آه، يعني أمثلة كثيرة تكاد تكون غير منتهية يعني.
يعني لما قرأت الكتاب ويعني زي ما تقولين حسيت إن دائما إحنا نسمع إنه المرأة قوية، المرأة منجزة، المرأة عندها هدف، لكن لما شفت القصص وأرض كذا ربطت بين الواقع وبين الكلام اللي إحنا دائما نسمعه، فحسيت كتاب فعلا واقعي، ويعني ثروة، يعتبر ثروة لنا إحنا كنساء. وشكله صراحة من برا ومن جوا يعني يجمع صراحة كل القيم اللي فيه مع الشكل ومع المضمون. فأحيي رشا صراحة على هذا الكتاب الجميل. بحييك يا رشا من هنا، وإن شاء الله هذا أول مش آخر كتاب لك يا رشا. بالنسبة لعنوان الكتاب هيفاء، Standing Tall Without Heels، إيش يعني لك هذا العنوان؟ هو عنوان يمكن لو أنا تكلمت من وجهة نظري أنا زي ما ذكرت إنه أنا من إحدى قيمي إنه الإنسان عنده قوة كامنة جواته، والمرأة عندها قوة عظيمة سبحان الله. يعني ربي عطاها قوة داخلية عظيمة جدا، فهي لو حست بهذا الشيء راح توقف، تكون واقفة بدون ما يكون في شيء يسندها. فهي ما شاء الله عندها القوة الكامنة اللي موجودة جواتها، اللي أصلا حتى ما راح تحتاج أشياء يعني حسية تساعدها أنها تكون دائما واقفة بشموخ المرأة بشكل عام. صحيح صحيح، أتفق معك. تصفحتي الكتاب هيفاء، هل شفتي، هل كان عندك شيء مفضل في الكتاب، شابتر مفضل في الكتاب؟ صراحة حبيت أكثر من شابتر، وقريت تبع الكوتشنج، وقريت تبع النساء اللي درسوا بزنس، لأنه يعني يستهويني هذا الموضوع بما أني أنا دارسة بزنس. ويعني أقدر أذكر قصة غادة طبيشي. يعني صراحة حرمة تعبت على نفسها 30 سنة، وهذه من القصص اللي ألهمتني. وكان أبوها تقريبا الرول موديل حقها في البزنس، ومع أنه واجهتها تحديات، لأن ما شاء الله يعني من 30 سنة وهي تشتغل في البزنس. كان زمان المرأة ما كان عندها أحقية أنها تمتلك مشروع باسمها، فبما أن زوجها ما شاء الله وقف معاها وساعدها بهذا الموضوع وكتب المشروع باسمها، لكن كانت الإدارة وكل شيء تحت إيدها غادة. فهذا من الأشياء اللي صراحة يعني أعتبرها نجاح يجمع المرأة والرجل، يعني شيء جميل صراحة في بكون الرجل أب أو زوج أو شريك، أخ أو شريك أي. ناجح. أيوة فعلا. فيعني إحنا طبعا نؤمن بقوة المرأة، لكن أبدا ما نحب ننكر مكانة الرجل في حياة المرأة. فهو شيء مهم، وبالمشاركة راح يكون الموضوع والمشروع أجمل بكثير. صحيح صحيح. فهذا من الأشياء اللي عجبتني في الكتاب. وبما أن إحنا في الكوتشنج ديسكشن أو في هذا الموضوع، هل في قصة معينة كانت ملهمة لك في باب الكوتشنج؟ طبعا قصة سارة سليمان كانت قصة من القصص الجميلة صراحة. كوتش سارة سليمان، أوجه لها تحية من هذا المنبر. استضفناها كوتش سارة سليمان في بودكاست سابق، ما أعرف إذا استمعتي له أو لا. أي سمعته. وصراحة من النساء الملهمات، و أنا أشوفها صراحة ككوتش رائعة. خلينا نغوص في القصة حقت سارة، وخليني أقتبس شوية مقتطفات منها وأسألك عنها. في بداية القصة سارة كانت تقول إن she always liked the idea of being independent. That was why she started working when she was a high school student, until she received her bachelor degree in sociology from the AUC. الشغل اللي يبدأ من الثانوية أو من المرحلة الثانوية أحسه شيء نادر جدا. بس أنتي إيش رأيك فيه؟ إيش تشوفي؟ والله شوفي، أنا الاندبندنت، يعني أي أحد اندبندنت صراحة أنا I admire him.
her. بس أنا بالنسبة لي هذه قيمة جدًا، جدًا مهمة بالنسبة لي أنا. ورأيي في أن سارة يعني كانت تعمل من أيام الثانوي، أنا أشوفها خطوة جدًا إيجابية، وبالعكس أشجّع حتى لو مثلًا عيالي يبغون يعني يبدؤون مثلًا من الثانوية يبدؤون يشتغلون، أنا أشجّع هذا الشيء. ليش؟ أقدر أقول لك لأنها تعلّم الإنسان كيف يكون إنسان مسؤول، وتحسّسه بقيمة الإنجاز في حياته العملية، بالإضافة إلى إنه راح يكتسب خبرات مختلفة في بداية عمره، وبالتالي مع كل ما زاد عمره راح تتنوع عنده الخبرات مستقبلًا، وأيضًا راح يكتشف ذاته، ممكن ميوله قبل يعني اختياره لمجاله الجامعي، ممكن إذا هو بدأ اشتغل من قبل راح يحس إنه يميل لشيء معين صح. من خلال خبراته في العمل، فبالتالي راح يسهل عليه موضوع إنه يختار قسمه في الجامعة، وبالتالي راح ينجح ويكون إنسان ناجح في المستقبل، فأنا جدًا أشجع هذه الخطوة. صحيح، صحيح. أنا أشوف إنه الشيء كان شائع جدًا في زمن والدي يمكن أو أجدادكم أو بعدين بدأ يندثر شوية، شوية، بس حاليًا إحنا في عصر العمل مش يعني إنه أنا أطلع من البيت وأروح بس أسوق سيارة وأجلس في مكان 8 ساعات، العمل الحين صار من أي مكان في أي وقت بأي طريقة، يعني العالم الحين مع التقنيات الحديثة خلت الواحد يقدر يعمل في أي مكان يكون يوصل المنتج أو الخدمة لأي شخص في أي مكان، ففعلا شيء جميل إن إحنا نبدأ نعود الجيل الجديد على مفهوم العمل من عمر مبكر. فعلًا. تمام، أنا أنتقل إلى جزء آخر في قصة سارة. الرول موديل. تقول سارة she always observes other individuals going through bad experiences and situations and learns from their mistakes. أنا أشوف هذا الشيء جدا نادر، نادر إنه الشخص يقدر أو يستطيع فعلا إنه يتعلم من أغلاط غيره. فأنتي ككوتش هيفاء إيش تشوفي؟ أنا أشوف صراحة أن أهمية الغلط مثل أهمية الصح تمامًا، ما تنقص عنها بولا درجة، لأن الواحد إذا ما يغلط ما راح يتعلم إيش هو الصح، إذا ما هو جرب الغلط ما راح يعرف وش هو الطريق الصحيح. طبعًا الشخص الذكي ممكن يتعلم من أخطاء غيره، ما يضيع وقته إنه كل مرة يكرر نفس الخطأ، وهذا يعني يكون كيف يكون إنه يتعلم من أخطاء غيره؟ إنه مثلًا دايمًا يشتغل على تطوير نفسه، يحاول يقرأ كتب فيها عبر وأخطاء ناس سبقونا بالخبرات، فبالتالي هو يعني يختصر على نفسه أخطاء كثيرة في المستقبل، وأرجع يعني أشدد على أن الغلط أهميته مثل أهمية الصح بالضبط. صحيح، صحيح. من التحديات اللي واجهتها كوتش سارة Sarah says, in a society that judges people by their appearance, a niqabi relationship coach was met with mockery and criticism. The first feedback I received was from a male client mocking me and wondering how can a niqabi woman fix my marriage or teach me anything. لو كانت الكوتش سارة وقتها جايت لك يا كوتش هيفاء ككوتش تسألك عن نصيحة، أنا بديت في مجال عمل ومش متقبليني المجتمع اللي حولي بالنقاب، أو مش ضروري بالنقاب بالهيئة اللي هي عليها، فإيش حيكون ردك لها ككوتش؟ هو بصراحة إحنا يعني كcoach المفروض ما نعطي نصيحة أبدًا، لكن لو قُلت لِك مثلًا بعيدًا عن الcoaching يعني as a friend ممكن أنا أقول لها أنصحها إنها أبدًا ما تتخلى عن مبادئها وقيمها، بالعكس هذا الشيء راح يخليها تتميز، ويوضح للكوتشي مدى ثقتها بنفسها، وحكمتها وقدرتها على رؤية الأمور بصورة أبعد وأوضح، وإن الشكل أبدًا مو مقياس للحكم على الآخرين. وطبعًا أنا يعني أشوف إن واحدة مثلها يعني رغبت برضا الله، فمستحيل ربي راح يعني يتركها، بالعكس راح يعوضها وراح يرضيها أكثر مما هي تتخيل. صحيح، صحيح، أتفق معاكِ. ناقشنا من شوية على أهمية الشريك في الحياة، وهنا الaspiration اللي تطمح له كوتش سارة. Sarah hopes that the government would
adopt and implement a program that covers relationship issues and offers a public program to the youth and newlyweds. As she believes these courses will help newlyweds and engaged people to maintain healthy and growing relationships. للأسف مجتمعاتنا ما تهيئ الأشخاص قبل الزواج. يعني هل تتفقين مع كوتش سارة في هذا الموضوع؟ هل تعتقدين إنه الحكومة أو المجتمع المفروض يكون له دور في تثقيف الأشخاص قبل الزواج؟ طبعا أنا أتفق مع سارة 100% في هذا الموضوع، بل إنه موضوع مهم جدا ومؤثر، وراح يساعد كثير من المقبلين على الزواج يعني في فهم الحياة الزوجية وتقديرها ومعرفة اللي لهم واللي عليهم من حقوق. بالتالي إذا الواحد عرف اللي له وعليه من حقوق راح تكون الحياة أكثر سعادة، وراح نحد من نسب الطلاق اللي ما شاء الله قاعدة تتزايد يوم عن يوم. مع الكورونا بعد؟ جد. فما أخفيك يعني أنا بالنسبة لي أنا قد اشتركت بدورة لكن كانت برسوم قبل زواجي، وكان الهدف منها أنه تثقيف بالحياة الزوجية والمرونة في حل المشكلات وأساسيات العلاقة الناجحة. صراحة يعني كانت مفيدة جدا جدا جدا، لكن كنت أتمنى أنها متاحة للجميع نساء ورجال، هي كانت للنساء فقط. فكنت من وقتها من يوم أنا قاعدة في الدورة أقول يا ليت أني أقدر مثلا أخلي زوجي يروح دورة خاصة بالرجال بنفس الشيء. بغض النظر يعني لأنها هي حتى يمكن في نقاط مثلا نغفل عنها، ممكن في الدورة يرجعون يأكدون عليها على أهميتها. فهي يعني صراحة كانت شيء جميل، ولو كان بدعم من الحكومة يعني شيء مجاني ممكن الجميع يدخل فيه راح يكون مشروع جدا جبار صراحة. صحيح، أتفق معاكي 100%. يعني الأشخاص حتى وجود الكوتشز اللي هم حقين المارج بعد مهم. يعني الواحد المفروض يلجأ لهم أحيانا لما يكون في مشكلات بسيطة، ما ينتظر المشكلة تكبر وتكبر وتتراكم وتنفجر وتؤدي إلى الطلاق لا سمح الله. استمتعت جدا في الحديث معاكي هيفاء، وأرجع المايك لرشا. شكرا شكرا لنا. لينا وشكرا هيفا، كان حوار رائع صراحة. يعني وحبيت كلامك يا هيفا عن الكتاب وطبيعته وتأثيره عليكي، وكمان حبيت ازاي تطرقتم لموضوع الزواج والنقاب وأمور أخرى تهم المرأة من واقع قصة سارة وانعكاسها في نظرك. ويعني وأيضا فكرة إن الدولة ممكن تدعم شيء زي كده، فعلا على رأيك هيكون مشروع جبار ويستحق الصراحة النظر فيه. وبالنسبة لسارة هي فعلا شخصية جميلة، ولما اتكلمنا معاها في الحلقة الثالثة أنا ولينا وقربنا منها أكتر، حسيت قد إيه هي إنسانة مثقفة وفاهمة هي بتقول إيه. مش أي كلام بتقوله، يعني لا، هي فعلا فاهمة وبتتكلم عن علم. وإن شاء الله سارة تسمعنا وتشوف ثمرة وأثر قصتها علينا بإذن الله. وبكده ننهي فقرتنا الثانية ونقرب لنهاية حلقتنا. قبل ما أختم حلقتنا، في كلمة أخيرة النهاردة للي بيسمعونا. في رأيك يا هيفا، وبعد ما قلتي إن التغيير بيبدأ من الداخل وأكدتي إن السر إن الواحد يقدر يعرف إجاباته بنفسه، فإزاي ممكن للمرأة في أدوارها المختلفة، سواء كانت أم، ابنة، أخت، زوجة، صديقة، تتبنى عقلية الكوتشنج في التعامل مع نفسها أولا ثم الآخرين؟ ممكن زي ما قلنا في البداية أنها أول شيء المرأة كأم، أو أنا يعني أوجه لها رسالة من هذا المنبر أنها ما تقسو على نفسها، لأن فعلا يعني هي مجرد ما أنها يعني تعطي نفسها الوقت بالتفكير في أي مشكلة تواجهها، فإنها تميل إلى التفكير بالحلول أكثر من المشكلة، وأنها تدخل في قوقعة حول المشكلة. دائما تحاول تكون يعني تفكيرها out of the box. فهو الكوتشنج إذا كانت هي متبنية فكرة الكوتشنج في نفسها كأم أو أخت أو صديقة أو أي شيء، أي جانب من جوانب الحياة، لو يعني
ظلت تسأل نفسها الأسئلة اللي إحنا نعرفها في الكوتشنج. يعني هل هذا الموضوع مثلا إيش مدى أهميته؟ هل هذا أنا بإيدي إنه under my control ولا لا؟ أقدر أتحكم فيه تحت سيطرتي غير مو تحت سيطرتي. بالتالي راح يعني زي ما تقولين تنزل شوية من الحمل اللي على ظهرها. بالتالي تعرف إن في أشياء ممكن تلقى لها حلول بطريقة أسهل من اللي هي كانت مفكرة فيه. ممكن أنها تستنتج طرق جديدة للتفكير، تشوف الموضوع بصورة أبعد وأكبر. كمان زي ما قلت أنها الأشياء اللي مو تحت سيطرتها خلاص يعني تريح نفسها وتتوكل على الله. وبالتالي إحنا كلنا ما شاء الله النساء يمكن جواتنا كوتش صغير كذا، بس لازم نشتغل عليه عشان يكبر. صحيح فعلًا، يعني المختصر عقلية الحل مش عقلية المشكلة، وإن ندوّر على الcoach الصغير اللي جوانا عشان نطلّعه ونربيه ويكبر بينا ومعانا. صحيح. فجميل جدًا صراحة يعني رائع، رائع. وبكده وصلنا لآخر حلقتنا، وأحب أختم الحلقة بتوجيه الشكر لضيفتنا وفارستنا النهارده. حقيقي استمتعت معاكِ، وأتمنى يكون مستمعينا كمان استمتعوا. بجد شكرًا ليكِ، وشكرًا لمستمعينا على وقتهم معانا النهارده. شكرا لك يا رشا وشكرا لينا، وأنا كمان بالتالي استمتعت معاكم، ونشوفكم إن شاء الله على خير. إن شاء الله حبيبي. ومستمعينا ما تنسوش تعملوا share للحلقة ولايك للصفحة، واللي ملحقش يسمع الحلقة من الأول مفيش مشكلة. الحلقة بتكون موجودة على الصفحة بعد ما تخلص، واستنوا الكليبات اللي بننزلها عن أهم لقطات الحلقة بعد كام يوم من إذاعتها. طبعا الكليبات بننزلها فين؟ بننزلها على صفحة الفيسبوك، ما تنسوش تعملوا لايك، وعلى حساب الانستجرام ما تنسوش تعملوا فولو، وعلى قناة اليوتيوب بتاعتي ما تنسوش تعملوا سبسكرايب أو اشتراك. واللي فيكم يحب يعرف عن فارستنا أكتر وإيه قصتهم، الموضوع سهل. زوروا الموقع www.standingtallwithout.heels.com عشان تعرفوا طرق الشراء المختلفة للكتاب، أو تواصلوا معانا على صفحة الفيسبوك أو الإنستجرام ونرتب لكم أفضل طريقة للحصول على النسخة. وفي النهاية أسيبكم مع كلماتنا المأثورة: Wherever you stand, stand tall. You don't need heels, you just need a goal. ونقولها كمان بالعربي: في ميادينك أنت فارسة، لا حاجة لك إلى جواد، يكفيك شغف فغاية فرسالة. كانت معكم اليوم رشا العجوز ولينا التميمي، وفارستنا النهاردة كانت هيفاء سعود. واستنونا في حلقة جديدة من سلسلة الحلقات الخاصة بالكوتشنج وأسرار التغيير، وفارسة جديدة وكوتش جديد في برنامجنا، برنامج Standing Tall Without Heels. وإلى اللقاء.